محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ذرية الحسين، فرج عنا يا الله. اللهم عجل وليك الفرج، سهل له المخرج، أوسع له المنهاج، اجعلنا من جنوده وأنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم ارحمنا رحمة لا تعذبنا بعد أبدا، واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وتب علينا واقضي حوائجنا. اللهم بحق أمير المؤمنين عليه السلام اقضي حاجة كل محتاج، لا سيما حوائج الحاضرين والمشاهدين ومن سأل للدعاء يا رب العالمين. اللهم اشف وعافي جميع المرضى بحق مريض كربلاء زين العابدين عليه السلام، وارحم المؤمنين والمؤمنات الذين سبقونا إليك والشهداء والعلماء والمنسين الذين لا يذكرهم لك، إلى أرواحهم جميعا وإلى أرواح أمواتكم وأمواتي، لا سيما إلى أرواح والدي وأخي وحبيبي حسين، وإلى روح المرحوم موسى إبراهيم نهدي ثواب مجلسنا هذا وثواب الفاتحة، تسلكها صلاة على محمد